السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نخدمو ليكزارسيس 10. هو تتمة تاع ليكزارسيس 9 اللي درنا فيه شارج تريونغيلير. هنا في أول حاجة كما تعودنا ديما غنحسبو لي رياكسيون دابوي. الرياكسيون دابوي كيف قلنا ديما أي إفور طالع الفوق بوزيتيف مهودة لتحت نيجاتيف. لا سوم تاع لي فور كيساوي لنا زيرو. ار ا بوزيتيف يعني ار ا بليس ار بي. عندنا هاد الشارج بونكتيال نيجاتيف، شارج تريونغيلير نيجاتيف، وعندنا المومون دايرة مع عقارب الساعة، يعني دايرة مع عقارب الساعة يعني نيجاتيف، يعني ناقص 2000 ناقص. هنا شارج تريونغيلير قلنا كنديرو ليها العلاقة تاع المساحة تاع المثلث، القاعدة في الارتفاع على جوج. يعني القاعدة عندنا هي الألف. هنا عندنا 1000 ديكا نيوتن، هنا عندنا 0 ديكا نيوتن. يعني في القمة هنا تاع التريونغيلير عندنا 1000، يعني قد ما هودنا هنا كتنقص هاد 1000 ديكا نيوتن حتى كتجي لهاد البلاصة هادي عندنا فيها 0 ديكا نيوتن. متفقين؟ في لي سيكسيون غنبين لكم علاش. عندنا هنا 1000 فوا ارتفاع اللي هو جوج مقسومة على جوج. المومو هنا راه ما عندناش، ما كنحطوش هنا، هادشي كيساوي لنا زيرو. دونك ار ا بليس ار بي كيساوي، عندنا هاد الجوج تمشي مع هاد الجوج، عندنا ناقص 2000 ناقص 1000 غيمشيو للجهة الأخرى غيوليو هي 3000 ديكا نيوتن. دابا غنجيو لا سوم تاع لي مومو لا سوم تاع المومو فواحد النقطة ا كيساوي لنا زيرو، يعني من هاد النقطة تاع ار ا، يعني عندنا ار ا في زيرو ناقص 2000 في المسافة عندنا واحد ناقص، عندنا هنا شارج تريونغيلير علاقة تاع المثلث في سونتر غرافيتي في جوج على جوج في سونتر غرافيتي تاع هنا، يعني بارابور هاد النقطة سونتر غرافيتي عندنا هنا يعني الثلثين تاع هذا هنايا اللي هي شناهي. عندنا هاد الجوج، هاد الجوج هنا واحد زائد واحد جوج، هاهي زائد سونتر غرافيتي هنا يعني الثلثين تاع هاد الجوج. ثلثين هاهي جوج على ثلاثة، ثلثين في جوج. متفقين؟ الثلثين تاع المسافة هادي اللي هي جوج. عندنا ناقص هاد المومون تاهي عكس ما غدا مع عقارب الساعة، ناقص 3000 زائد ار بي في هاد المسافة تاع البوزغ كلها 6 ار بي كيساوي ليا زيرو. ار ا غتمشي لينا، عندنا هنا ناقص 2000، عندنا هاد الجوج هادي غتمشي مع هاد الجوج، عندنا هنا 4 يعني جوج في جوج، 4 على 3 اللي هي 1.33 زائد جوج اللي هي 3.33 اللي هي ناقص 1000 في 3.33 ناقص 3000 تاع المومون زائد 6 ار بي كيساوية زيرو. عندنا هنا هادو نحولهم بالجهة الأخرى غيوليو بوزيتيف. عندنا 6 ار بي كتساوي ليا، عندنا 1000 في 3.33 اللي هي 3330، نزيدو عليها 3000 اللي هي 6330، نزيدو عليها 2000 اللي هي 8330، 8330 ار بي كتساوي 8330 مقسومة على 6 كتساوي ليا ار بي الحاسبة هي 1330
و88.33. 83. متفقين. هادي ار بي، يعني ار ا كتساوي ليا عندنا 3000 ها هي ناقص ار بي اللي هي 1388.83. ار ا كتساوي ليا 1611.17. دونك هذه هي ار ا، هذه هي ار بي. متفقين. دابا غادي نجيو لي سيكسيون. نجيو لي سيكسيون تاع البوتر. عندنا اول سيكسيون هي هذه، ثاني وحده كاينه هنا، الثالثه غنكون وصل شارج تريونكيلير، وحده غتكون هنا، وحده غتكون من وراء المومو. يعني عندنا 5 تاع لي سيكسيون. اول سيكسيون نديرو سيكسيون. عندنا اول وحده اللي هي فيها غير ار ا، يعني بوتري هادي عندنا فيها ار ا وحده اللي هي شحال خرجت لينا 1611.17. 1611.17. عندنا هنا المسافة إكس، ما عارفينش المسافة شحال حيت قطعنا باغازار. غنجيو إفور ترونشون والمومون فليشيسون، يعني هادي سيكسيون واحد، هادي سيكسيون واحد. عندنا هنا إفور دو ترونشون، هي إفور طالعة بوزيتيف. عندنا هنا ار ا خرجت لينا بوزيتيف اللي هي 1611.17. المومون فليشيسون قلنا لك كانت دايره فيها البوزيتيف بوزيتيف، العكس نيجاتيف. يعني الا دورنا هذه هنا لتحت يعني العكس تاع هذه، هي طالعه الفوق هذه مهوده لتحت، دونك نيجاتيف اللي هي ناقص 1611.17 اكس، بحيث المومون بارابور واحد النقطه هنا بارابور هاد لا سيكسيون اللي درنا هنا. نجيو سيكسيون 2. سيكسيون 2 غتكون عندنا فيها ار ا وعندنا هاد الشارج ريبارتي تاع 2000. عندنا 2000 ديكا نيوتن، هنا عندنا 1611.17 ديكا نيوتن. عندنا هاد المسافة كلها اللي هي اكس، عندنا هاد المسافة هادي اللي هي 1 متر. عندنا إفور دو ترونشون، عندنا المومون فليشيسون. إفور دو ترونشون أي إفور طالع الفوق بوزيتيف مهودة لتحت نيجاتيف. عندنا 1611.17 ناقص 2000 كتساوي ليا 2000 ناقص 1400 نحيدو من 11% تبقى ليا ناقص 388.83. هنا باب السيكسيون عندنا هنا المومون فليشيسون اش عندنا ناقص، يعني طالع الفوق المومون داير لهاد الاتجاه بوزيتيف، هنا العكس تاعها نيجاتيف ناقص 1611.17 اكس بعيدة بإكس زائد، يعني 2000 دايرة مع لاسونس تاع المومون زائد 2000 عامل ل إكس ناقص واحد باش نلقاو هاد المسافة إكس ناقص واحد. متفقين. نجيو السيكسيون الثالثة. السيكسيون الثالثة كيف قلت لكم قبيله، قلت لكم هنا عندنا 1000 ديكا نيوتن، هنا عندنا 0 ديكا نيوتن في هاد البلاصة هادي.
متفقين؟ عندنا صفر ديكا نيوتن. يعني خاصنا نشدو باش نعرفو هنا اي بلاصه قطعنا فيها، خاصنا نعرفو شحال عندنا من ديكا نيوتن. كنشدو هاد الالف كنقسموها على جوج، اللي هي غنديرو بحال ما هكا، الف مقسومه على جوج اللي تعطينا 500 ديكا نيوتن. 500 ديكا نيوتن كنضربوها في واحد الاكس، يعني في واحد الاكس تاع القطعه، يعني اكس في واحد القطعه ما عرفناش فين نقطعو. الا قطعنا في متر يعني 1000 مقسوم على جوج في مثال في واحد، يعني اللي كانت عندنا المسافه هنا متر، غنديرو مثال بقات عندنا غير 500. 1000 قسمنا على جوج 500 ضربناها في متر في نص ساعه غتعطينا 500. متفقين؟ الفوق 1000 المليون 500 قسمناها مثال لا على 4 غتعطينا 250، يعني هنا 250. هنا عندنا بعيدة على بوتخنا بجوج، دونك غنديرو 500 عامل لي اكس ناقص جوج، يعني اكس، هاد الاكس مثال اللي تكون القطعة مثال هنا اكس وغنقصو منها جوج، هاد الاكس كلها غنقصو منها جوج باش تبقى لينا هاد المسافة اللي كاينة هنا. متفقين؟ نكملو دابا سيكسيون 3. سيكسيون 3 عندنا واحد بوتر، عندنا ار ا 1611.17، عندنا هنا شارج ريبارتي 2000 ديكا نيوتن، عندنا واحد شارج تريونغولير اللي قطعنا في الوسط تاعها، هاد المسافة كلها اللي هي اكس، عندي هنا متر هنا متر. متفقين؟ باش نلقى هاد المسافة اللي عندي هنا هي اكس ناقص جوج، اللي هي كما قلت لكم 500 ناقص، هي 500 عامل لي اكس ناقص جوج. هذه هي الشارج اللي غتكون مطبقة عندنا هنايا. نجيو هنا نحسبو ايفور ترونشون والمومون فليشيسون. نحسبوهم هنا ايفور ترونشون والمومون فليشيسون. ايفور دو ترونشون عندي بوزيتيف 1611.17 ناقص 2000 ناقص، هنا قلنا العلاقة تاع المثلث اللي هي 500 عامل لي اكس ناقص جوج في هاد المسافة اللي عندي هنا اللي هي تاهي اكس ناقص جوج، اكس ناقص جوج على جوج. نجيو المومون فليشيسون. المومون فليشيسون قلنا دايره هكا، هي البوزيتيف، عندي ناقص 1611.17 اكس زائد 2000 عامل لي اكس ناقص واحد ناقص 2000 عندنا ناقص 500 عامل لي اكس ناقص جوج. نديرو هنا او كاري حيت هادي اكس ناقص جوج، اكس ناقص جوج اللي هي او كاري على جوج في سونتر غرافيتي. سونتر غرافيتي شناهي؟ اللي هي الواحد من هنا لهنا، يعني هنا واحد على ثلاثة، ماشي بحال قبيله كنا كناخدو من هنا كناخدو جوج على ثلاثة. دونك القطعة عندنا دابا من الجهة الأخرى يعني غير واحد على ثلاثة، يعني واحد على ثلاثة في الإكس ناقص جوج. متفقين؟ نشوفو شي ورقة أخرى. غادي نجيو لسيكسيون 4. سيكسيون 4 يمكن لينا ناخدوها من هاد الجهة كيف خدينا هاد لي سيكسيون 3 الأولين، ويمكن لينا ناخدوها من هنا. دابا أول مرة إن شاء الله غناخدوها من الاتجاه المعاكس، يعني غنديرو سيكسيون 4. سيكسيون 4 ناخدو عندنا البوتر هي لي سيكسيون، عندنا هنا ار بي. ار بي شحال ديجا خرجت لينا 1388.83، يعني 1388.83. عندنا هنا واحد المومون
اللي هي 3000 ديكا نيوتن. متفقين؟ عندنا هنا هذه إكس، عندنا هنا من هنا لهنا عندنا واحد، وعندنا هنا 6 متر، يعني من البداية تاع البوتر. متفقين؟ غنجيو غنديرو لا سيكسيون ايفور ترونشون المومون فليشيسون. ليفور دو ترونشون قبيل في الاول كنا كناخدو اي ايفور طالعه بوزيتيف مهوده نيجاتيف، كنا كناخدو مومون لهاد الجهه بوزيتيف لهاد الجهه نيجاتيف. دابا غناخدو العكس، حيت قطعنا دابا من الجهه الاخرى، يعني غنطالع نيجاتيف دايره لهاد لاسونس بوزيتيف. متفقين؟ كانت بوزيتيف هنا دابا ولات نيجاتيف، كانت هنا نيجاتيف ولات بوزيتيف. دابا غنخدمو بهادو. عندنا 1388.83 طالعة الفوق، يعني غنديرو ليها ناقص 1388.83. هنا المومون ما كتدخلش فيه لي فور طرونشون. عندنا هنا المومون فليشيسون، عندنا لهاد الاتجاه بوزيتيف، يعني عندنا هنا هادي، يعني غادي العكس تاعها. متفقين؟ هنا كانت طالعة نيجاتيف، هنا بوزيتيف، دونك غتكون عندنا نيجاتيف، يعني العكس تاعها نيجاتيف ناقص 1388.83. قبل كان ملي كنا كنقطعو من الجهة الأخرى كانت لك هادي نيجاتيف هاديك تكون بوزيتيف، كانت هادي بوزيتيف هاديك تكون نيجاتيف، العكس تاعها. دابا كيكونوا بحال بحال. هنا فوا هادي المسافة من هنا لهنا اللي هي شناهي الإكس، شناهي اللي هي 6 ناقص إكس. 6 نقص من هاد المسافة، حيت دابا كنحسبو حنايا من هاد المسافة هادي. متفقين؟ زائد المومون دايرة عندنا في نفس هاد لاصون زائد 3000. غنجيو لا سيكسيون الخامسة الأخرى، سيكسيون 5. عندنا ار بي 1388.83. عندنا السيكسيون هنا، عندنا هادي اكس، عندنا المسافة كلها تاع البوتر 6 متر. هنا العكس تاع لا سيكسيون اللي كنا كنديرو قبل. متفقين؟ لي فوق قلنا طالعة نيجاتيف دايرة لهاد لاسونس بوزيتيف، عقلو عليها. اي فور دو طرونسيون عندنا طالعة الفوق يعني نيجاتيف ناقص 1388.83. مومو فليشيسون طالعة الفوق يعني لهاد الجهة بوزيتيف، الجهة الأخرى نيجاتيف، يعني طالعة لهنا بوزيتيف. هادي العكس تاعها ناقص 1388.83 عامل لي 6، حيت حنا قلنا كنحسبو على هاد الجهة 6 ناقص إكس، يعني كنبداو بالكبيرة 6 ناقص إكس. متفقين؟ غنجيو دابا كاع هاد لا سيكسيون اللي درنا دابا غنعوضوهم في الطابلو تاعنا كيف ديما باش نسهلو علينا الخدمة في الدياغرام. عندنا هنا إكس ايفور طرونشون المومون فليشيسون. هنا عندنا البوتر اللي عندنا من 0 ل1، من 1 ل2، ومن 2 ل4، ومن 4 ل5، ومن 5 ل6. عندنا من 0 ل1، 1 2، من 2 ل4، ومن 4 ل5، ومن 5 ل6. عارفين؟ نجيو دابا نشوفو لا سيكسيون 1. لا سيكسيون 1 عندنا هنا 1611.17. 1611.17. هاد فاصلة 17 نقدرو بلا ما نديروها. 1611.17 سيكسيون
دو عندنا ناقص 388.83 ناقص 383. سيكسيون 3 دخل فيها الإكس. علاش؟ حيت عندنا شارج تريونغيلير. متفقين؟ يعني غتكون بارابور بحال ملي كتكون عندنا شارج غير بارتي. هنا إلا عوضنا بجوج هنا، يعني جوج ناقص جوج عطينا زيرو، هادشي كلشي غيمشي، غتولي لنا هادي بحال هادي اللي عندنا هنايا. متفقين؟ اللي هي ناقص 388.83. فالربعة غتختلف، غتولي عندنا هنا 4 ناقص جوج، 4 ناقص جوج اللي هي جوج في جوج، جوج في جوج اللي هي 4 في 5 في 500 اللي هي 2000 على جوج اللي هي 1000. متفقين؟ ناقص 1000 ناقص 2000 هي ناقص 3000، ونزيدو عليها 1611.17 غتعطينا ناقص 1388.83. هنا تزاد عندنا غير 1000. هنا هذه مقارنة مع هذه تزادت 1000 اللي هي هذه. متفقين؟ نجيو لا سيكسيون 4. لا سيكسيون 4 عندنا ناقص 1388.83. لا سيكسيون 5 تاهي غتكون بحالهم. لا سيكسيون 5 تاهي غتكون بحالهم، ناقص 1388.83. دابا نجيو المومون فليشيسون. المومون فليشيسون في سيكسيون 1 إلا عوضنا هنا بالزيرو غيعطينا كلشي زيرو، عوضنا بواحد غتبقى نفسها ناقص 1611.17. سيكسيون 2 إلا عوضنا هنا بواحد غتبقى لينا هي هاد الريزلطة اللي غتخرج لينا هنا، يعني ناقص 1611.17 في واحد اللي هي نفسها ناقص 1611.17. هنا كلشي ما بين سيكسيون و سيكسيون اخرى غيخرجوا لينا بحال الا كانت المومو اللي كتغير ليا القيمه ما بين هنا وهنا. بحال دابا المومو عندنا في سيكسيون 5، يعني هنايا في 5 هنايا في هاد البلاصه هادي، الريزلت اللي تخرج ليا هنا ماشي هي اللي تخرج ليا هنا. عقلوا وقارنوا، ملي نوصلوا هنا قارنوا نتوما غادي يبان لكم كلشي. نجيو هنا لسيكسيون 2. سيكسيون 2 عندنا هنا 2، غنجيو هنا ناقص 1611.17 نضربوها فوا 2 زائد 2000 في جوج ناقص واحد اللي هي واحد، غتعطينا ناقص 1222. كاينه فيرغيل هايك الفيرغيل انيليوها بحالها مكيناش. نجيو لا سيكسيون 3. لا سيكسيون 3 عندنا هنا في 2، الا عوضنا هنا 2 عوضنا هنا جوج ناقص جوج زيرو، دونك هادشي كلشي غيمشي كله ضرب. غتبقى عندي هادشي هاد القيمه اللي غتخرج ليا هنا، هادي الا قارناها راه هي هادي، يعني داكشي اللي خرج ليا هنا هو اللي غيخرج ليا هنا، حيت ضربناه عاوتاني في نفس القيمه اللي هي جوج ناقص 1222. غنجيو سيكسيون 4. سيكسيون 4 خلينا حنا من الجهه الاخرى، دونك سيكسيون 4 الا خلينا من الجهه الاخرى غنلقاو يعني كاين لا ديفيرون في الفيرغيل ماشي بحال دابا هنا عندنا 1388.83. الريزلت الاخر تقدر تخرج لنا 1387.20 اولا 88.20، يعني قريبه ليها. نجيو هنا سيكسيون 4 3 نعوضوها هنا، باقي لنا هنا سيكسيون 3 نعوضوها بال4. سيكسيون 3 نعوضوها بال4، يعني هنا نعوضو ب4، يعني 4 ناقص جوج اللي هي جوج او كاري اللي هي 4، وهنا جوج ناقص جوج 4 ناقص جوج اللي هي جوج. هنا غنعوضو ب4 وهنا غنعوضو ب4، غتعطينا هنا ندير الحسبة حسبتها قبيله
222. متفقين؟ هنا إفور طرونسيون طلعت لينا نقصت لنا ب1000، هنا نقصت لنا ب1000. متفقين؟ كاينه هنا واحد الفيرغيل بسيطه ولكن انا انيليتها. نجيو لا سيكسيون 4. لا سيكسيون 4 نعوضو هنا ب4. عندنا هنا 6 ناقص 4 اللي هي جوج، يعني ناقص 1388.83 نضربوها في جوج زائد 3000 اللي غتعطينا 222. متفقين؟ هي هنا خرجت ليا من هاد لا سيكسيون، من السيكسيون من الجهه الاخرى خرجت ليا 222.34. سيكسيون من هاد الجهه هادي خرجت ليا 221.98، يعني قراب. انا اختاريتها 222. نجيو هنا نعوضوها ب5، يعني ناقص 1388.83 في 6 ناقص 5 اللي هي 1، يعني تبقى عندنا 3000 ناقص 100 ناقص 1388.83 اللي هي هنا 5 اللي هي 1614.15. هنا خلوها 1614. هنا مقارنة مع الريزلتا اللي تخرج ليا هنا تخرج ليا ريزلتا مختلفة. علاش؟ حيت كاينه عندنا مومون في 5 مترو. غنجيو هنا نعوضو هنا ب5 سيكسيون الاخرى، نعوضو هنا ب5 غتبقى عندنا ناقص 1388.83 عامل لي 6 ناقص 5 اللي هي 1. دونك الريزلتا اللي تخرج لنا هي هذه، ناقص 1388.83. ولا عوضنا هنا بستة، يعني 6 ناقص 6 زيرو، واي عدد ضربناه بزيرو كيساوي لنا زيرو، دونك ساوت لينا هنا زيرو. دونك دابا غنجيو وغنعوضو هادشي اللي خرجنا في الطابلو في واحد الدياغرام تاع لي مومون فليشيسون تاع لي فور طرونشون. هنا غنمثلو ايفور طرونشون، وهنا غنمثلو مومون فليشيسون. عندنا البوتر الطول تاعها، عندنا البوتر الطول تاعها 6 متر. عندنا نديرو واحد من هنا، جوج 3 4 5 6. هنا المومون فليشيسون بحالها حتى هي، جوج 3 4 5 6. هنا الاكس يعني متر طول تاع البوتر. هنا غنمثلو مومون فليشيسون، الوحده تاعها هي ديكا نيوتن فوا المتر. وهنا ايفور طرونشون الوحده تاعها هي ديكا نيوتن. متفقين؟ غنجيو للطابلو. الطابلو هنا فيه عندنا 1111، عندنا ناقص 388، عندنا ناقص 1388. دونك تقريبا غنمشيو طالعين بواحد 300 بحال ما هكاك. تلتمية 600. المهم نتوما شوفوا، يعني باش الدياغرام يجي لكم موالم في الورقه، ما يجيش لكم كبير بزاف وما يجيش صغير بزاف. هنا عندنا النيجاتيف او الثاني، يعني نهودو لتحت. هنا غيكون بالموا، يكون بالموا النيجاتيف. ونجيو نمثلو لي فور طرونشون. عندنا في الصفر 1611، لي فور طرونشون في الزيرو عندنا 1611، يعني 1500 1600 1700 1800. يعني هنا تقريبا عندنا بحال ما هكا
هنا عندنا 1611.17. هنا عندنا من 1 ل2 عندنا ناقص 388.83، يعني 400 على 500 تقريبا. هنا من 1 ل2 يكون عندنا تقريبا بحال ما هكا. عندنا هنا ناقص 388.83. من بعد ما بين 2 و 4 يعني هودات. هنا إلا جينا شنا هنا عندنا شارج تريونغيلير، يعني غيكون على شكل بارابور. متفقين؟ 4 عندنا ناقص 1388، يعني 1300 1400 1500. هنا تقريبا هنا غيمشي لنا على شكل بارابور بحال ما هكا. هنا ما كنديروش مسطره، كنديرو غير بيدينا بحال ما غيكون لنا على شكل بارابور. ومن 4 ل 5 عندنا 1388 بقات غادا عندنا، يعني بنفس القيمه ما تبدلاتش حتى ل6 حتى الاخر تاع بوتر. بقى غادي عندنا بحال ما هكا حتى الاخر تاع بوتر. يعني الدياغرام خرج لينا بحال ما هكا. تاع لي فور ترونشون. المومون فليشيسون. المومون فليشيسون هنا اللي غيكون عندنا على شكل بارابور، اما هنا غيكون كلشي غيمشي بمسطره بالغيتم. عندنا هنا من 0 1611، دونك تا هو غيمشي تقريبا بنفس الطريقه 300 600 900 1200 1500 1800 900 1200 1500 1800. هنا غيمشي بالموان تا هو 600 900 1200 1500 1800. غيمشي كله بالموا. صافقين؟ هنا عندنا في الزيرو زيرو اللي هي هادي. عندنا في الواحد ناقص 1611 1611 1500 1600 هنا تقريبا هنا غيمشي لينا تقريبا بحال ما هكا. من واحد لجوج غيرجع من 1600 تقريبا 1222 1222 يعني حتى لجوج بحال ما هكا تقريبا. هنا هو غيرجع عندنا بالغاكل، حيت عندنا غير شارج غير بارتي. ملي بدات عندنا هنا هاد الشارج تريونغيلير يعني غنخدمو غير بيدينا، يعني غيكون على شكل بارابور. عندنا من جوج حتى 4 عندنا من ناقص 1222 غيطلع حتى 222، يعني هنا 300 200 تقريبا غيجي لينا حتى لهنايا. متفقين؟ غيجي على هذا الشكل هذا، على شكل بارابور. عاوتاني من 4 ل5 غيمشي عاوتاني على شكل مستقيم دغوا من 222 حتى 1614 1500 1600 1714.
بحال ما هكا. تقريبا بحال ما هكا. هنا عندنا المومون 5 يعني لي فوق تبدلات، كانت عندنا 1614 ولات عندنا 1388 سالبة. دونك غنهودو 1388 بالموا 1200 1300 1400 تقريبا بحال ما هكا. هنا نديرو هنا هي 5، هذه هي 5، نديرو هذه هي 5. هنا هودات لينا حتى 1000 هنا 1388.83 بالموا. هنا عندنا 1614 صافي. ورجعت لينا من بعد من هنا رجعت لينا الزيرو. بحال ما متفقين. وعندنا لي مومون ماكس اللي غنخرجوا منها لا سيكسيون تاع لي بروفيل اللي غنخدموا به هاد البوتر هي 1614، حيت هي المومون فليشيسون الكبيره. يعني مومون ماكس كتساوي 1614 ديكا نيوتن فوا المتر.